ياه العكس. À part ça, ça va سيدي علي؟ وراي ربيع. ربيعة بنت جلالي ما على باليش. ما تمسخرش بيا وراي ربيعة. لا لا، هناك تقلقت fort. شوف، انا عبد مأمور خاطيني، لبسوني وطلقوني. شوف مع اللاز. على شكون بعتك، اللاز ولا ربيعة؟ ربيعة الله ما على باليش، تا على بالك. حبس حبس حبس، انت حبس، مو خدوني في العرس. الله لا تربحك يا الله، الله لا تربحك يا الله. قبل ما نروحوا الفاصل اللي تعلق لنا على هذا المشهد تاع العرس، كان عندنا هنا عادل شيخ قالنا شوية على المشهد والملامح تاعك، ما عرف انك باغي تبكي ولا تضحك ولا la séquence هذه ما قدرناش نكملوها بقوة الضحك، بقوة واش كنا c'est مع التعب واش تعبنا في هاد la journée، parce que c'est une journée بديناها من 7 تاع الصباح كملناها حتى الغروب. مع التعب ضحكنا، والله ضحكنا، c'est surtout مع هذه تاع كيرفت عاودتوها شحال من خطره تاع عاودتوها؟ إيه، عاودناها. parce que تضحكوا باينه. ايه، نضحكوا. إيه. انت ما تباش لا تضحك ولا تبكي. إيه، لازم. من جهة باغي يبكي. باغي يبكي، حاب يضحك. لقى العبسي في بلاصة ربيعه، ومن جهة ماهوش فاهم.